اسمعيني منيح، والله والله واللي اسمه الله، إذا اليوم فاروق ما بيرجع وساغ سليم لأعمل شر ما انعمل، فهمانة؟ ولك إلك عين، إلك عين جاي عم تعلي صوتك وتعيطي، إلك عين. يوه بالله بعد كل اللي عملتوه ما بقي إلا فاروق. نعمات اقصري الشر وانقلعي من هون، انقلعي من هون. عم تقلعيني؟ عم تقلعيني يا بنت الأكابر يا أخت.